السلام عليكم خوتي، ما عرفتش كيفاش غنبدا لكم هذا الفيديو هذا. كما دار فيديو البارح اللي كيصور سي نور الدين، بزاف د الناس جاو عندي في ال commentaire قالوا انا فرقت بيناتهم، انا درت هادي، انا درت هادي، انا درت هادي. وفاش جا هو بينا نشوفوا، انا قلت ليه في الفيديو اللي الاخراني، قلت ليه ورينا خويا الارباح، نشوفوا الارباح اللي كتشدوا، حيت سي نور الدين كيعطي واحد المبلغ اللي قليل بزاف، بغيت نعرف انا شحال كيشد. قلت ليه وريني، وجيت لهنا وتلاقينا وجاب لينا شي وراق، قال لينا ها هما. قلت ليه انا وريني، انا هاد الوراق ما تيقتهمش، وريني اخويا المبلغ في التليفون. حلينا la chaîne، جا في الاول ما تعطل ما باش يحل لينا la chaîne وداكشي، في الاخر المهم حلينا la chaîne، شفنا لقينا واحد المبلغ اللي كبير بزاف. درنا شحال دخل غير في 2018، لقينا واحد المبلغ اللي كبير. فاش درنا شحال دخل من 2017، لقينا عاوتاني واحد المبلغ اللي كبير بزاف. وفاش ورينا هادشي قال لك اودي لا الشركة اللي تقدر نصبط علينا، لا الشركة اللي تقدر. وجا عندي قال لي شكرا حيت وريتيني، شكرا هادي، شكرا هادي. وفي الاول فاش دخل جا كيغوت، كان بغى يضربني، وفارقنا ولد السي نور الدين وبنته حفصة مسكينه هي اللي فرقتنا، وجا قال لك بيضربني. وشفنا الارباح ولقينا هاد الشهر هذا واحد الثمن عاوتاني اللي كثير بزاف. وهادشي اللي كاين اخوتي. شتي نور الدين غيقول لكم داكشي اللي عنده ومن بعد نكمل لكم انا. السلام عليكم الجمهور الكريم والجمهور اللي عزيز عليه انا، ودوك اللي ما تيبغوني حتى هما عزاز عليا. انا غادي نقول لكم الكلام تاع الحقيقه. طلع الله هاد السيد بعدا ها هو قدامي هاد الكتاب، ها هو غادي ياخذ فيه الله الحق. بين هاد السيد راه ماشي صيفط ليه ولا شي حاجه، سبب صيفطوا ليا سيدي ربي باش نعرف. انا عرفتوني اخوتي ما قاري ما عارف والو، يجيب لي الوراق يحط لي الوراق، ما نعرف حتى شي حاجة في هذوك الوراق. هذا جابوا لي الله سبحانه وتعالى، وجبت واحد السيد داير فيه حتى هو الثقه، وجبت بنتي قارية مزيان، وجبت هذاك السيد تيقول لي الشريف بسعود حتى هو. قلت ليه بعدا خويا باش تصنت. كي دخلنا بعدا بطنو المخاسمه، هذه هي الاولى. تنقول لكم انا دابا داك الشيء اللي في قلبي، وراني سخفان وراه ما نعسش الليل كامل، ما نعست بحال فقت بحال راسي دايخ عليا، ما عرفتش الله مطلع بيا، حيت هاد الصدمة جاتني في شكل. انا دايرني في هذاك اليوتيوب، دايرني انا واجهه، ما نعرف يفهموا هضرتي، دايرني انا واجهه بحال تيلعب بيا حتى الاخر وطلقني. مني بينوا لي هذوك الناس هاد المبلغ بحال قلتي مثلا 4000 ريال ناخذ فيها انا درهم، ما عرفتش علاش. وتيقول لي الشركه، انا ما عرفت هاد الشركة واش هاد الشركة خدامه معنا ولا حنا اللي خدامين عندها، ما عرفتش انا. هادشي تيقول لي والله la chaîne ما في سميتي انا، ال compte تاع البنكه ما في سميتي انا، في سميتو هو. انا الله تيجيب لي ديك البركة وتيجيب لي مع ديك الورقة باش تيتيري الفلوس وتيجي لي هكا، وتنقول بسم الله وتنشدهم. انا ما تنعرف هذيك البركة اللي تيعطيني الله اللي مطلع بيا، ما تتقدني لا في ضوء لا مع وين نحط ليها ما تاكل في الثلاجة لا حتى حاجه. هادشي راه تصدمت وتلفت. كاين الله. اللي بغيت نقول لك اخويا، لا انا نسميك كي قلتي انا خوك، وانا في شكل وما طلع عليا على الغدر. نهار مني جبتك لهنا وجبت هاد الناس، ملي بغيتي دير داك الفيديو خصني نكون معاك انا جالس. قال لي قلتي ما تتغدر ما تدير والو، خصني نكون قاعد حداك انا وقول لي اجي نفهموا الناس باش انت تقول هضرتك وانا نقول هضرتك. واش انا بغيت نعس في قبري؟ واش هاد السيد نجي على هذا ولا نجي عليك انت؟ وانا منين نعس في قبري، منين بغي يحاسبني الله، كي بغيت ندير مع سيدي ربي؟ انا ما بغيت والو خويا، الحمد لله انا حامد الله. كنت عايش غير انا وامي بالعدس والبصاره واللي كنت ناكلو انا مع امي، لحقاش هي اللي عندي. مرضت انا ما عرفتش، مرضني خليت ليه الله. واش من القضية ما تنسى. كيفاش قال لك انا نعطيك 2 المليون ويقول للدري؟ اه قال لي امام الله، قال لي انا نعطيك 2 المليون نمشي نقبضها لك هكا. سماني عند يونس كابالي، قال لك نمشي نقبضها عنده ونجي نمدها لك. هذاك يونس وهذاك كان مهلي فيا، باقي كاع ما كاينين الفيديوهات، فين ما مشيت تيكرموني وتيديروا معايا مزيان، هو وسفيان. سفيان هو بلا ليا الدار انتم تتشوفوا فيها، وتنمشيو تنتكرم عندهم بلا حتى حاجة. جا حرم عليا حوتي، ما باقي عرفت ليه نبيعو ما حتى حاجه، بقيت معاه ديرني هكاك فابور، تيدي بيا وتياكل بيا الفلوس وتيدير. وانا حشومه عليك اخويا، وقلتي داير فيا الثقة وانا ما قاري، وتديني فين ما وين ما تنمشي معاك، ولعب ليا بعقلي وتنتم غادي معاك. علاش؟ حيت انا امي ما قاريش ياك، ولكن كاينين الرجال بحال هذا. بغيت ندعي معاه الله يستر ليه، ولكن حيت بين ليا ما بقى فيا الحال. كي مديتي لي هذوك الفلوس كي ما مديتيهمش. المهم انا بان لي داك الشيء بينوا لي الله. شوف شحال ساترنا الله، عام و4 شهور وحنا تنديرو في الفيديوهات وساترني الله. تبغى لي الله نشوف الحقيقه، وانا تنمشي كاع غير البلادات، تندور البلادات، راه تنمشي عندهم، الله يعمر هذا، اي بلاد هبط ليها وتنخلص فيها اوتيل، ما تنخلص ماكله، كل شيء بالجمهور. الله يعمر هذا والله يخلي لهم والديهم. في اي بلاد تنمشي تنقولها امام الله، اما تنخسرش شي ريال، واكل شارب كل شيء، ومازال تنجيب معايا البركة تاع الله. كنت تندور لامي، تنقول لها الناس دوروا معايا، هاني جاي عندك امي، واش هانيه بعدا بخير؟ تتقول لي ولا خويا وليدي بخير، الله يعطيك ستر الله. وتنتم غادي اي بلاد مشيت ليها هكا تنقولها وامام الله، غادي يعرفوا هي كذبت عليهم، اللي يسمحوا لي طلع عند سيدي ربي واني حاط كتاب الله حدايا. وكاينين شي ناس قالوا بان زعما انا اللي فرقتكم، انا اللي درت لكم. لا لا لا، هذه ما كايناش. يا جا بغى يفرقنا هذا السيد، ما تسمحوش ليا. انا جا قال لي انا بغيت نوريك الابلاغ تاعك اخويا، داكشي تيدخل لكم، وبغيت نمشي في حالتي وبقى مع صاحبك. يا ما قالها لي هو، كتب سيدي ربي حدايا، نعمه امي اللي عزيزه عليا تطير عليا يا كذبت ولا نطير انا، تنقول الواقع. وفاش حل، انا قلت ليه وريني الارباح في ال PC، حل ال PC لقى هذا الشهر هذا لقى فيه واحد المبلغ اللي قليل من داكشي اللي كيعطيه. وهذا الشيء اللي قلت لهم هو القران اخوتي وكلشي، اقسم بالله انا ما بيت لا نفرقهم، اقسم بالله اخوتي ما بيت لا نفرقهم لا والو. جيت وريتهم انا الارباح، وريت لها الارباح، الارباح، وقلت لها انت كتشوف كلشي بعينيك، انا ما بغيتكم تفرقوا، ما بغيتكم والو، بغيت انا السيد يجد رزقو. السلام عليكم. هادشي. صابرين صابرين، الا بديتي نفتح بدني هادشي. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا غادي نخلي لك غير الله، هو اللي غادي نخلي لك عمري على بنتي. يا ربي يا مولانا ديرني شي تاويل الخير يا ربي. الله يرضي عليك. والشيخ خويا انا بعدا ملي شفت هاد الشيء اللي شاف لي هاد الدري برد ليا قلبي. فلوس ما غادي نديهم معايا، هو تيقول لك تيعرفني قبل ما يعرفني داير الطوموبيل ودارو. الله يسهل عليك اخويا، انا ما قلت لك حتى شي حاجة فهداك الشيء. انا الدار راه باقي ما تزدت، قبضها امي وبا عطيها لهم محمد الخميس الله يرحمه. هي فاش قاعد انا مع امي، انا ما عندي لا دار لا حتى حاجة، عندي هذه البلاصة يديني الله ولا يدي امي، عاد ديك الساعة غادي يبان كل شيء. اما انا طلعتي عليا عرفتيني ما قاري وامي ودير هذا الشيء، غير هذاك اني تفكت، غير هذيك الفيرما اللي داني لها هذاك السيد. الحقيقة الله نقولها ما تتعرفوش انت، انا ما تنعرفوش. جا عندي دور لي التليفون، كلشي تيدور لي التليفون، قال لي فين كاين سيدي، فين كاين، لاباس بخير لاباس، بغيت نشوفك. جيت عنده، جا هنا حدا باب الدار، جاب معاه مرسيدس، طلع لي داني هنا واحد الطريقة هي لهاد الجهة حدانا لواحد القهوة جالسين فيها تيشربوا العصير، ولادو صغار تصوروا معايا وتيضحكوا معايا، ويقول لي شوف بغيتك تعطيني النمرة تاع العرض تاع الله، بغيت نعرض عليكم الفيرما وتقعدوا معايا، وانا راه براني. هو صحراوي، صحراوي الفيرما ما فيهش الغش، هادي قلت انا ما فيهش، هو الغش ما فيهش الغش. وداني وتصورت مع وليداتو، ولادو صغار وفرحين بيا، كل ما باني الله ما غاديش يبوني هذوك الملائكات، وفرحانين بيا وعمي نيبا عمي نيبا عمي نيبا، وقت تصور معنا تصورت معاهم. واحد الوقيته انا ما قدرتش نقول للسيد شي حاجة، دارني الجوع داك الشيء امام راه الله تيسمع والله هو اللي عارف. هما يجيبوا واحد ديك الصينية وعرفتي شحال فيها من دانون بزاف، حطوها ليا انا بغيت يطيح ليا السكر ما عرفتش. قلت له داك السيد بغيتي شي، قال لي دانون شرب مع راسك وانا نحل واحد دانون، وانت تقول خويا وعرفني وزيدتني للمقاطعه امام الله. انا ما عرفت كاع المقاطعة في النوبة الاولى، انت قلت لي راه الشعب والجمهور تاعك داير هاد المقاطعة دخل معاهم فيها. قلت له انا خويا انا مع الجمهور ومع الشعب ومع كل شيء، انا اللي قلتي نديرها نديرها، درتها معاك وشاد العيا. تنشرب انا في هذاك الكاس. حتى قالوا عليا الناس مني كملت داك الشيء وقعدت وما تنقرا انا commentaire، ما تنعرف داك الشيء ما حتى حاجه. وجاو قالوا لي الناس تيعايروك وتيسبوك وانت شايفني هز الكاس تاع دانون. مالك اخويا ما تحيد وتقول لي لا ماشي السيد، واخا يكون حط لنا لا نكونوا اللي حط لنا شي حاجة ما نقدروا ليه شي حيده. لا خويا، هاد السيد راه مقاتل مع هذوك الناس اللي بقاو تيسبوه، حيد عليها الدانون. انت شديتيه وبقيتي تتزومي عليه وانا تناكل وانا قاهرني السكر اللي بغيت يطيح لي، عيط الماكلة باقي ما تحطات، وتنضرب فيه هكا، تنضرب فيه وتناكل وتنجي هكا. انا ما ديتش، كون انا قاري وعرفت هذاك دانون، انا بنفسي بنقول ليه واه وحنا قلتي دايرين المقاطعة وجايب لي انا دانون. انت اللي بغيت تنبهني اللي تتقول خويا، وشكون دابا خو من؟ انا راه خو الشعب وخو الجمهور اللي تيبغيني، رحمة الله وشكرتو. انا راه مغربي حر وتنموت على المغاربة كاملهم، ما كاينش شي حد في المغرب انا ما عزيزش عليه، وحتى دوك اللي ما تيحملوني انا خوتي تنسامحهم. انتم دابا حكيت لكم هذا بيدي كل شيء امام الله، الا كذبت عليكم تنقول لكم الصراحه، اما تنعرف نكذب. الكذبة بغيت نكذب انا ما غاديش نقول فيها امي تمشي ليا امي، والله يخلي والدي المغاربة كاملهم. انا تنحب الله، الله يطير عليا امي متي كذبت ولا هاد السيد زاد عليا شي حاجة. داكشي شتو وشافو حتى السيدة اللي شافو داكشي فاش راسو ولا تيقول لي لا حول ولا قوة الا بالله. وعباد الله بغيت نحماق، انا مزوق لكم في الله يفهموني، ولا كاين شي حد اللي بغى يجي يعاود يفهمني مزيان يفهمني. كاينين صحاب اليوتيوب اللي تيديروا اليوتيوب وتي يشاركوا، واش جاو عمر عليا la chaîne، انا اللي عمرت عليا ياك، وفي الاخر بتقول لي الله يعاونك انا غادي ندير مع ناس اخرين هذاك الشيء. انا خليت لك غير الله، انا ما نقول لك حتى شي حاجه، الله اللي بيناتنا، انا ما نقول لك لا طعام لا والو، الله هو اللي تيشوف هو اللي حاضر. وكل ما بغى الله يفيقني ما يصيفط ليا هذا السيد. هذا السيد انا عندي فيه الثقة التامة امام سيدي ربي، نحلف عليه هكا، لحقاش بان ليا كل شيء، بان ليا كل شيء وتخلعت، ما يتسني لا مرض ولا حتى حاجه، الله اللي مطلع. ولكني كاين الله، اني تنعاود نقولها لك اخويا، انت ما حطيتي حداك لا كتاب لا والو، انا هو حاطو امام سيدي ربي، هو معايا ما تنكذبش على الجمهور تاعي، ودوك اللي تيبغيوني ما تنكذبش عليهم كاملهم، ما تنكذب حتى دوك اللي ما تيبغيونيش، هو حطيتو. واش بغيت نقول لكم، راه الله اللي مطلع عليا، ما باقيش لساني بغى يتقال عليا خويا. فاش قال لك دير فيديو وقول لك الدري راه ما حبستوش ما يصور حبستو وبغاك تكذب حتى انت معاه. انا والله ما نكذب، انايا نكذب الله يطير عليا امي اللي عزيزه عليا في الحياة تاعتي، وحق سيدي ربي لا جا، اي جا فعلا جاب لي هذا السيد بعدا واحد البركة فيها زيت العود وفيها شوية تاع داك الشيء كنحطو لامي. هو الاول قال لي جا شواك ما كنتيش دير معاه هكاك، علاش بغا يشوهني انا اللي جا عندي في الشعب وفي الجمهور تيعطيوني الفلوس وتيجيبوا لي المياكي الدانون وتيجيبوا لي الحوايج لبناتي والبنتي الصغيره، واش نقول لهم لا؟ واش اللي جا بغى يتصور معايا نقول ليه لا؟ يا الله هضروا معايا في الحقيقة الله. انتم دابا من دير، واش انا شي واحد منكم يجي يقول لي تصور معايا نقول ليه لا خويا، شي فيديو خا دير معايا شي dédicace، حيي لي امي وبا راه تيعيشوا على برا وفي فرنسا وفي الطاليان، ما تصيفط ليه شي dédicace وتنصيفط ليه dédicace نقول ليه لا؟ يلا واش تيبغيني ولا ما تيبغيني؟ يلا واش نقول ليه لا؟ انا هكا يفهموا لي هضرتي، سيروا معايا بشوية، راني سخفان على الله، ما قديت كاع نوض، والله ما قديت. يتبعوا معايا هادشي تنقول هادشي تنساه وشي تنتفكدو، راه الله اللي مطلع بيا. واخوتي راه قادينا واحد القناة لعمي نور الدين، عافاكم بيتكم كاملين تدخلوا ليها، تلقاوها في اول تعليق وغتلقاوها في ال description صندوق الوصف. اللي ما عرفهاش دخلوا، راه يولي يدير فيها الفيديوهات ديالو حتى هو يبدا من جديد، وبيتكم تدخلوا ليها بجد اخوتي، دخلوا اشتركوا فيها، وراه ان شاء الله هي فاش اللي يدير الاعمال ديالو وداك الشيء ديالو كاملو. وفاش نهار الجمعة جا فاش شفنا الارباح قلت لها اش هادشي، ويقول لي شكرا وريتيني الارباح قدام الناس، وشو شكرا وريتيني الارباح، راه ماشي واقيلا الشركة اللي نصب علينا هاد الفلوس كاملين كاع ما عارفهم انا واش كاينين، راه نهار الاثنين غنمشي للبنكه غندير. وفاش كيجيب لبنتو حفصة كيجيب ليها الارباح. في الوراق د البنكه فيهم l'inconnu، شركة معروفة في العالم كامل معروفه، وعندها الفروع ديالها في كازا، في الرباط، في جميع النواحي، وكاينه في الامارات، وكاينه هنا وهنا، وما تكونش عندها ال virement ديالها، ما يكونش السمية الشركه. الا بغات تصيفط ليه الفلوس خص تكون السمية فيها l'inconnu، باش عرفنا حنا ياك ما داير جوج كونطات، ياك ما كتصيفط كتشد الفلوس في داك ال compte وكتصيفطهم للاخر. حنا ما عرفناش شنو هي هاد l'inconnu. الشركة ما يمكنش تصيفط لك ب l'inconnu، صيفط لك بالسميه ديالها، حيت الشركة معروفة وخدامه مع صحابي اليوتيوبر، صحابي اخرين كيديروا يوتيوب وخدامه مع هاد الشركة اللي كدي 30%. وهاد الشركة هادي انا متاكد مليون في المية ماشي كتقول لك ما تصور مع حتى واحد. هاد الشركة اش كتبغي؟ المجموع تحمي لك القناه. وتاني حاجه، الا هزيتي شي فيديو مثلا الخونا هزيتي ليه الفيديو ديالو، غيحيد لك، يضربك ب strike ويحمي لك القناة وياخذ لك هي اش تستافد منك؟ تاخذ لك 30%. اما صور ولا ما تصورش، هي ماشي شغلها. هي la fin الشهر الفلوس اللي تهزو من اليوتيوب يتلاحوا لديك الشركه، تهز منهم 30% اللي الخدمات اللي كتقدم، زعما راه كتحمي ليه القناة وكتحمي ليه الا هزي شي واحد الفيديو تحيدو ليه. هذا هو الدور ديال الشركه. وقال لك اودي في الاول كيغوت، جا شنق عليا بغا يضربني، جا ولدو كيما قلت لكم وبنتو حفصة هي اللي فرقتنا، الله يجازيها بخير. وجا قال لك اودي في الاخر جا الله يحفظك شكرا هكا هكا. وفي الاخر جا خرجنا قال لك صافي غدير فيديو وغتقول هادشي كامل، راه وراني الارباح وراني. انا باقي ما شفت لا ارباح لا والو، ما شفت والو. دينا خويا البنكه نشوفوا هاد الارباح هادو. حنا شفنا في اليوتيوب هاد الفلوس هادو شفناهم، ما فهم شفنا واحد المبلغ اللي راه السيد كان بيسخف. فاش شفنا الناس شافوا بيسخفوا، جاوا قال لك حنا كاع ما عرفت كاع انا كيتلاح داكشي وكيكوبيو ليا داكشي. هادشي اللي كاين اخوتي. وراه القناة ديالو عافاكم دخلوا ليا، راه غتلقاوها لتحت، abonnez، ديروا ليها abonner، وراه غادي يلوح فيها واحد الفيديو اللي بسيط يقول لكم دخلوا عندي القناه. داكشي كلشي غتلقاو لتحت. وال chaîne ديالكم بيتكم عافاكم طلعوها ليه، يولي يدير فيها الاعمال ديالو، يولي يدير فيها الفيديوهات ديالو. وحنا بغينا نشوفوا هاد الارباح هادو، بغينا نشوفوهم. وقال لي انا نعطيك 2 المليون ونص غير فضح هاد الدري، يقول لي راه وراني الارباح وداكشي، قال لي لا تيجوني فلوسي ونشوفوا هادشي كامل. واخوتي، وهذيك ال contrat اللي قال لي، جا قال لي دايرين فيها عام، واش انا ما بسميتي دار ال chaîne، ما بسميتي compte، وتيقول لي ال contrat، قال لك مسيني معانا contrat بين ندير فيها. انا كنت نعطيه ورقية كاملهم باش بغا يقادوا لي ال passeport يديوني، ما عرفت شكون اللي صيفطني للكوت ديفوار. عطيتو la carte، عطيتو، عاود جاب لي ال passeport وجابوا لي la carte تاعي، وعاود جا قال لي اراهم ليا وعطيتهم ليه. انا الثقة ما عرفت، انا نكون عرفت انا قرصني شي واحد النوبة الاولى ما غادي نعطيه حتى شي ورقة من عندي انا. وقال لك قوالباوك في عامين ولا ما عرفتش. وقال لك عام، داير لي عام، قال لك سينا على عام مع هاد الشركه. انا ما سينيت، ما عندي شركة ما والو. واحد شوية ويقول لي 3 سنين. زادوك 3 سنين. كاينه 3 سنين هنا مكتوب، كتاب الله، كاينه مكتوبة 3 سنين هنا لتحت هنا، وهنا ال signature تاعو. كي بغى يجي ما غاديش يشوف هاد 3 سنين عاد بغى يسيني. واش هذا؟ اش بغيت نقول لكم؟ واش ما انا ما قاريش يفهموا اش تنقول لكم؟ اللي تيقول لي انا خطره تنشد خطره ما تنشد، انا معايا الله، انا تنقول لكم الحقيقه. مكتوبة 3 سنين هنا وهنا سينا. يلا كي بغيتي ديما تشوف هذيك 3 سنين. قال لي راه كي داروا الهبة بريس داروا لي انا الاولى. انا ما عرفت انا كاع انا دابا هاد الشركة واش انا مسيني معها شي حاجة ولا داير معاهم شي حاجه. هو اللي في سميتو كلشي، انا ما دار ليا. شكون كنتي معقول وكنتي ولد الناس ونعرفك شكل الوالدين، اش بغيت نقول لك، الوالدين فوتهم الله يعمر هذا، غير انا وياك. كون كنتي في شكل بغيتي تجي نهار الاول، نهار تلاح الفيديو الاول والثاني والثالث والرابع والخامس، في 15 فيديو بغيت تحبس، بغيت تقول لي اجي ندير هاد la chaîne انا وياك. هو ولد الناس، هذا الخبيز عطاه لنا الله، انا وياك اجي ندير وياك انا وياك la chaîne، وبغيت تجيني وتفتح لي ال compte. انا ما عمرني عرفت ال compte في حياتي، انت قلتي ليا وبغيتي تقول لي زيد نحل لك ال compte انت تاعك، واللي جا راه غادي يتقسم تما ويمشي لك انت ال compte تاعك وانا ال compte تاعي. بغي يصفى ليا قلبي يا ولد ميمتي. انا تنقول لك الواقع، وانا ما قلتي كاع غير الحاجة امك بعدا ما ننساش، نهار تندخل عندها تتخبي لي الماكلة وتتعطيها ليا، هذه هي الاولى. انا مناش خفت، ما الله اللي مطلع بيا، وراه باقي عندي ما نقول، باقي شي حاجة بزاف، ولكن انا غادي نصبر. فين اخويا هادشي درتيه ليا هكاك ومشيتي درتي فيديو بوحدك وحطيتيه وقعدتي تتقول الهضرة وتتبان زعما بشكال ومبري راسك. دابا كون ما توقتيش ما غاديش تنتحب. ما تنعرف عندك ناس واعرين وذكيين، الله يعمرها دار، وهما تيقريوك واعرين، هادوك تنحييهم رجال وجاو عندي وتيديروا معايا مزيان بلا ما نسميهم. كاينين ثلاثة الناس صحابك واعرين وتيجيو عندي رجال ما عمرني شفت فيهم العيب، وكل واحد تيتحضر عليك امام الله. بغيت نقول هذيك الموت تيقول لك تهلا في هاد النيبو مسكين، تهلا فيه، عطاه عليك الله. واش تيقولوا لك هكاك زعما فوق معاه كل شيء، ما تدي ليه والو، ما تيبغيو يبينوا. تنقولها واحدة غادي نسميه هذاك ما عرفتو حتى الاخر، هذاك مول الكلاب نبيل، ما ننساش اخويا. البحر تيحلف بميمتو، هذاك ما يطلع عليا على الغدر مسكين، تيجي وتيعطيني الفلوس، وتيعطيني الفلوس بزايد امام سيدي ربي، ما كذبت عليه، تيعطيني فلوس بزايد وتيعطي لنا خنوخ حتى هو الفلوس باش يتكسى. هذاك الله يخلي ليه ميمتو، راه هو على برا مسكين، راه مو مكناسيه وهو مكناسي، الله يخلي ليه ميمتو. من هاد القنت تنقولها، راه تلفني على شحال الناس مساكن تيعطوني الفلوس تخبيه وتيصيفطوهم ليا وتنساو عليا. علاش هادشي خربق ليا دماغي، ما باقيش عارف الله عاقل على واحد راه ما عاد فرنسا ولا ما عاد فين، تيقولوا ليه التازي، تحية لتازا. هذاك التازي مسكين جا معايا هنا وكان معايا الشوايه وعطاني واحد المبلغ زعما غادي يخلفوا ليه الله، وعاود صيفط ليا تاني في البوسطه ديك اللي ستري ولا سميتها. ويسترن يونيون. ويسترن يونيون، وصيفط ليا فيها الفلوس. هذاك التازي راني تنقولها امام الله، هو اللي عقلت عليه حيت هاد السمية خفيفة عندي، تازي مع واحد الدري صاحبي سميتو التازي، بقيت عاقل عليها. تازي والله يجعل البركة فيه ويخلي ليه وليداتو وصحيحته، وتنحيي تازا الله يعمر هذا، والمغاربة كاملهم من طنجه للقويره. وعلاش حشومه عليك دير لي انا هكا؟ عيب عليك. علاش كلفتيني على والديا، كلفتيني على داخلية في وسط محلي، شويتيني، درتي ليا اش بغيتي عندي؟ خليني في الحوت تنبيع مع اصحاب الشعب، وانا ولد الشعب ونبيع معاهم السردين ونقعدوا هاني. جبت لامي 600 تعرف كيف تصيرها ليا، تلقى الحريره مع الصباح وثلاثة التمرات وتنفطر وتنضرب نفتحتي وتنقول لها امي راني مشيت للسوق، وتنخرجوا تاع يجيب لي الله الخير والبركة، وتنخلص الماء والضو لامي وتنقعدوا هاني. واش بيني وبين هادشي؟ درتي لي هادشي حيت ما قاريش انا، وغير هادشي نتوما سمعوه. وتنطلب لكم حاجة وحده، وما قريو ولادكم، عرفتي ربي، قريو ولادكم باش ما يطلعش فيهم شي واحد يقول لهم شي حاجة. قريو ولادكم والدراري الصغار واللي يجوا القراو اخويا، وتصنتوا لوالديكم. انا عذبني في حياتي، عرفتي شنو هو؟ بحال تقول لي شي سم فيا، ما قديتش نفيق، فقتي بزز. هادشي دوخ لي راسي. على الله قريو والديكم وقريو ولادكم وتصنتوا لوالديكم وتصنتوا للاساسي، تقراو باش ما تكونوش بحالي. انا تشمت، ما عرفتش هادشي منين جاني. زوقت لكم في الله يا ما قريو وليداتكم، وحتى نتوما تصنتوا لوالديكم وتصنتوا للاساسي. تاني تنعاودها لكم، على الله les jeunes، قراو اخويا وديروا مستقبلكم. انا راه ما عندي قرايه، عاطيني الله دوك اللي قارين هاد البنية اللي عندي، وعندي وحده كبيرة عندي، هي الكبيرة عندي قارية مزيان تبارك الله، راه كانت حاضره فاش كانوا تيجبدوا هذاك الشيء. هادشي اللي بغيت نقول لكم. دخلوا اخويا العرض على الله هذيك القناة راه قاد لي هاد السيدة ما عرفتها، دخلوا ليها زوجت لكم في الله. هادشي اللي بغيت دخلوا نقول اخوتي لكم. اشتركوا فيها، راه هي فاش يولي يدير الاعمال ديالو والفيديوهات ديالو كاملين. شفت les commentaires بزاف جاو هجموا عليا، علاش فرقتيهم، علاش فرقتيهم. هو راه غايقول لكم واش فرقتهم ولا لا. انا وريت ليه الارباح، وريت ليه داكشي ديالو، قلت ليه ها هما الارباح ديالك، انا ما فرقتهم ولا قلت ليه لا بقى معاه بقى معاه. وهذا الشيء اللي وقع راه يقولوا لكم واش انا فرقتكم ولا لا. لا حيت الناس خويا. ما فاهمين جاو هجموا عليا. لا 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 خوتي، تصنتوا ليا تنقول لكم، ها هو راه ما غادي نجي على هذا ولا هذا، بغيت نعس في قبري والله ما فارقنا والله. لا تجبد لي هذاك الشيء كامل وقال لي بقى مع صاحبك يعطيك فلوسك وستوى هذا الشيء. وهذا الشيء نقولها امام الله، لا قلتها امام سيدي ربي، هادشي ما تنخاف ما تنكذب. وكلمة الفراق خرجت منه، وسمعتوني انا قلت لي بغيت نتفارق معاه ولا شي حاجة، ما سمعتونيش. اكون بالصراحه وقال لك انا خوه، وهذاك الشيء يحطني حداه يقول لي اجي انت انا مغربي حر وانت مغربي حر، اجي نحكيو للمغاربة خوتنا اش كاين، عاد نعرفك واعر. ولكن انا. لقيتيني درتيني غادي يسمحوا لي الجمهور، يسمحوا لي اللي بغى يسمعها، درتيني بحال شي قرد، حطيتيني تتقرد بيا حتى العيا وقلت لي سير بغيت دير واحد اخر. وشوف راه الله انا حبني، انا ما كنتش تنعرف الجامع، كنت في السجن طبت على قبل امي ومات ليا با وانا باقي صغير في السجن، وخلى ليا خوتي وخلى ليا امي، تنتحارب على امي في السبيل وتنمشي للحبس. تعفى عليا سيدنا ودخلت سوق راسي، ما باقيش تندير شي حاجة وتهنيت وحمدت الله. وبغاوني الناس بلا اشهار، حومتي سولها كاملة، بغاوني الناس هكاك. وانت دابا شنو زعما درتي ليا؟ تعديتي عليا ولاش؟ انا راه حاجة وحده، اما نقول لك لا طعام لا والو، الله بيناتنا، هذا نخليه الله بيناتنا، هو اللي غادي يقبض الحق فينا حنا، الغدا غادي يبينا فيه الله، باش تعرفني انا تنقول الصدق. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم اخوتي، وشي حاجة نسيتها منين تفقدها نقولها لولادي يبقاو عاقلين عليها، تيعاودوا يقولوها ليا ونقولها لكم، يا كذبت عليكم لا تسمعوا ليا حتى لعند سيدي ربي. والتحيه للجمهور، الله يحفظكم والله يخلي لكم وليداتكم، وحنا راه خوت، وهذا راه خويا هو صغير مني وقد ولدي، نبوس ليه راسو. علاش جا فقاني واحد التفقيهه زعما ما نهضروش. اش بغيت نقول لكم؟ سي باس باكي صبري بلاتي خوتي، بلاتي يلاه طلعت عيط لي داك الشريف مساعد راه واقف. زيد الشيء هاد الشريف بعدا اللي بغيت نقول لكم، الله يرحم الوالدين، عنده وليداتو مزوجه، عنده اربعة حفاظ، لاش تيقول لهم اربعة تاع ولاد ولادو حفايد تاوعو. ها هو كتاب سيدي ربي كتب، بغينا حتى هو في قبرو، اما قال الصراحة وقال الحقيقه، حيت هاد السيد قاري. وعلاش جبتو معايا؟ حيت قاري وعرفتو مزياني وتيصلي وتيعبد الله، ولكن ها هو قدامه يكذب، انا نكون ليه قيسات في الحبر عند سيدي ربي. وحتى هذاك هو يقول الصراحة الله، ها هو خويا. الصراحة خويا داكشي اللي شتي اللي تجبد من ال PC وجبدو هاد السيد، وشتو شحال المبلغ وشتو اش كاين، عاود انت الله كاين. انا الاخوان جا خويا نيبا دق عليا في الدار، جابني قال لك اودي راه هذاك السيد داك الدري اللي داير معاه شي تحدي، هذاك قال ليه بان هاد الفلوس اللي تيقبض نيبا ماشي هما الفلوس اللي خص يشد، لان هو تيقول تا هو داير القناة ديالو في اليوتيوب ويقول له اودي راه هاد الفلوس اللي تشد ماشي هما هادوك. ساق الخبار السيد اللي معاه قال ليه اودي لا انا تنتحدى هذاك اللي تيقول لك بانه تيقول لي انا تنمخر ليه فلوسه ولا شي حاجة. قال لي جيبوا لي، بالفعل جا عنده. هي فاش جا دق عليا نيبا تفات العشاء، يلا بيت الناس تعيط عليا نهار الجمعة، جينا قعدنا جبدوا هذيك الهضرة نتاعت المبالغ، جاب السي محمد ديك الاوراق، شي اوراق ديال البنكه وداك الشيء. قال لي هاد الدري ودي انا هاد الوراق هادو انا ما الا هما صالحين، انا راه ما تيخش فيهم، ما عرفت. قال لي اعطيني النمرة ديال تاش داك. لا يورينا l'analytique ديال القناة ديالو كاملة شحال فيها هاد الارباح، تما فين جبت لكم الارباح؟ هو يجبد الارباح، جبد شي مبالغ اللي هي ملي تيسمعها نور الدين تنسمعها حتى انا وسمعها حتى هو المعني حتى هو سمعها. قال لي اودي هاد المبالغ انا راه ما فراسيش، هاد المبالغ الا تتديها الشركة او ولا شي حاجة راه ما توصلش بهاد المبالغ، المبالغ اللي تنتوصل بها هو هاد القدر. حسبوا غير هاد واحد 3 شهور الاخرى لقاو فيها واحد المبالغ اللي هي شوية. تنسول انا ما يمكن ليش نحكم على شي واحد الا ما سولته هو وسولت الاخر. قال لك اودي ها اللي تنشدو ها اللي شدينا، لقينا واحد الفريق كبير ما بيناتهم. داك السيد قال لهاد الوليد اودي الله يحفظك الله يرضي عليك، راه هاد الشيء انا ما كان واضح ليا وما كنتش ندخل فيه، انا كنت ندخل في حدود كذا، نصور من الفيديو يجوني الفلوس من الشركة نعطيه هو سميتو هاد الشيء. الا كانوا هاد المبالغ اذن هو المبالغ كاينه، مادام تيعطي داك الشيء سميتو عليه تاق بها حتى هو بانه المبالغ بقاو عند الشركة. هو هادشي اللي قال هو، ما عرفناش واش بقاو عند الشركة واش ما بقاوش عندها. انا القضية نتاعت واش بقاو عند الشركة ولا ما بقاوش عند الشركة، ولا داهم هو ولا داهم الاخر، هذاك الشيء تيبقى بيناتهم. يعني انت توصلتي راه انت خويا اللي تتهضر ما توصلش اخويا. باش ما نكذبوا على السيد. انا راه هذاك المبلغ ما عمرني شديته في حياتي. هذا الشيء اللي قلت راه هو اللي كاين. يعني تنقول انا الصراحه. يعني كاينه واحد الفرق كبير ما بين الفلوس اللي تيشد نور الدين والفلوس اللي سميت له عليه. هذا الشيء اللي بان ليا انا سميت له عليه. وعاود قلت لهاد الدري الصغير على عطا الله، جبد لي من نهار بدينا اليوتيوب، بدا تيقول لي هنا هذا الدري تيطير مع هذا، تيقول لي لا خليني ندخل هنا، ما بغيتش انا هذا القدام، بغيت انا نبدا من كل شيء وغادي نعرف منين هو اللي عارفين، انا ما قاريش. و vérifi ينا الاوراق، لقينا داكشي اللي في شي ورقة انا وبنتو حفصه، داكشي اللي تما داكشي اللي في التليفون زايد على داكشي اللي في الاوراق. الله. وهادشي اللي كاين اخوتي، كما قلت لكم القناة ديال عمي نور الدين غتلقاوها تحت، دخلوا ليها حتى الفيديو الجاي يدير شي فيديو ان شاء الله في القناة ديالو وغيقول لكم دخلوا عندي، راه كاين الفيديو غيديروا دابا يقول لكم دخلوا عندي ان شاء الله. كل مرة غيبدا يدير في القناة ديالو، كنتمناو تدخلوا عنده كاملين وتشتركوا عنده في القناه. وهذا الشيء اللي كاين، حنا جينا غير نوريو لكم الحقيقه، ما بغينا والو غير الناس، حيت جاو هجموا عليا بزاف الناس ما فاهمينش، حيت كما القانون عند القاضي خص يسمع الجوج طرفين ماشي يسمع غير الواحد. حنا قلنا لكم الحقيقة وتهلاو في راسكم الجمهور، وقول لهم كلمة اخيرة باش الكلمة الاخيرة للجمهور الكريم، تنحبكم والله يحفظ لكم والديكم والله يحفظ لكم اللي عندكم في خوتكم، الله يخليه لكم. وهذا الفيديو تنبغيه يشوفوا كل شيء اخويا، حتى اللي ما شافوا صيفطوا عليه، انا راه ما قاريش، انتم اللي عارف اللي قاري شي حاجة صيفطوا هذاك الشيء، يصيفطوا العباد الله يشوفوا الحق باش يعرفوها، ما ظلمتوا ما حتى حاجه، ما قلت ليه والو، راه دارني تيلعب بيا تعمر ديك la chaîne مزيان. وهو قال جا ختم هو الاول، قال لهم راه هذاك السيد بغيت نتفارق معاه، بغيت نشوف بنت ولا ولد باش نشوفوا العلاقة الاخرين، وحشومه عليك صافي لعبتي بي انا صافي، وراه عندي مهمتي غادي نسند عليها وغادي ويعطيني الله رزق اخويا، الله يحفظ لكم والديكم. الجديد ديال عمي نيبه في la chaîne ديالو راه يولي يدير فيها فيديوهات ديالو. وبسلامه عليكم الجمهور، وحتى لشي فيديو اخر ان شاء الله في القناة ديال عمي نور الدين.